رمضان يعني حلويات شرقية. انا عملت وصفات كتير قوي للكنافة، واخرهم كانت الكنافة بالمانجا. فالنهاردة هنعمل مع بعض الزلابية. عايزة اوريكم مقرمشة ازاي ومفرغة من جوه. كل ما يكون فيها لحم كتير كل ما تطرى على طول وبسرعة. لما تكون مفرغة تفضل مقرمشة لأطول فترة ممكنة. الوصفة دي انا بعملها بقالي 10 سنين. هقولكوا كل التكات وكل الاسرار اللي تطلع معاكوا مظبوطة، وبقى واحدة بس، مش ان انا اقليها على مرتين. ويلا بينا. عندي 3 كوبايات من الدقيق، وهحط عليهم 3 معالق كبار ممسوحين من النشا، ومعلقة كبيرة سكر ناعم، ومعلقة كبيرة ممسوحة من الخميرة. لكل كوباية دقيق معلقة كبيرة ممسوحة من النشا. هقلبهم كويس قوي مع بعض، واحط 3 معالق كبار من الزيت. برضو لكل كوباية دي معلقة كبيرة من الزيت. نزلت كوباية من الماء الدافي، والكوباية التانية هنزلها تدريجيا. اي ال3 كوبايات خدوا معايا كوبايتين من المية الدافية، وطبعا كل دي بيختلف عن التاني. اول تركة معايا في الزلابية ان انا اعجنها كويس. والمرحلة دي احنا بنسميها، مش ان احنا نعجنها، لا، لت العجين، بنلتها بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده. انا مش عايزه اسرع الفيديو عشان تبقى شايفين المنظر عامل ازاي. طبعا من غير الجوانتي هيبقى افضل، هتعرفوا تتحكموا افضل. هتعملوا الخطوه دي 5 دقايق كده حلوين، او 10 دقايق، لحد لما تلاقي ان كل الدقيق داب تماما. المرحله دي مهمه جدا في تظبيط القوام بتاع العجين. زي ما انتوا شايفين بالشكل ده. عايزة اوريكم القوام بتاع العجين عامل ازاي، متماسك وفي نفس الوقت يعني سايل. يعني القوام بتاعه تقيل وفي نفس الوقت سايل. ده كده بالنسبة لي القوام المظبوط. هغطيها وهسيبها تخمر. العجينة دي ما بتاخدش وقت في التخمير، يعني مثلا نص ساعة، ساعة بالكتير، وهي نص ساعة وبتكون خمرت، حتى لو في الساعة. ودي أول تخميرة. التركة التانية معايا ان العجينة لازم تخمر على مرتين. اول لما خمرت المرة الاولى هجيب بقى المضرب اليدوي، مفيش مشكلة، او ممكن اعمل بنفس الطريقة الاولانية، واضربها بقى ضربتين حلوين قوي وكويس. وبعد كده هغطيها وهسيبها تخمر للمرة التانية، ولكن في التلاجة. مهم جدا ان انا اضربها كويس واخليها تتفرغ من الهواء اللي فيها. لما احطها في التلاجة هيخلي القوام بتاع العجينة معايا متماسك، واعرف اشتغل بيها كويس قوي. طيب، طبعا دي بعد ما خمرت المرة التانية مش هعرف اوريكم ازاي امسك العجينة وانا بقلي في الزيت. فهوريكم الطريقة هنا دلوقتي قبل ما اروح لمرحلة القلي. هي في ناس بتعمل طرق كتير، كيس حلواني وبتبتدي انها تقص بالمقص، والقصة دي انا ما بعرفش غير ان انا اشتغل بالطريقة العادية. بفرغها برضو من الهواء زي ما انتوا شايفين بالشكل ده، وابتدي اخد من العجينة وبالمعلقة بالمنظر ده وانزل في الزيت. ولازم يكون معايا كوباية فيها مية مش زيت. على طول احط فيها المعلقه اول لما احس ان العجينه ابتدت تتقل في المعلقه. مهمه جدا طبعا الخطوه دي. واحنا بنقلي بقى هقولكوا برضو بقيه التكات اللي تطلع معايا مظبوطه. الزيت اول لما احطه على النار، يعني ثانيتين كده، واكون شغاله على نار عاليه لان لسه الزيت مسخنش. هبتدي ان انا انزل الخليط بتاع العجينه زي ما انتوا شايفين بالمنظر ده. هو هيستوي معايا واحده واحده. الطريقه دي هتخليني ان انا مقليش مرتين، مش هحتاج، هي مره واحده كفايه. زي ما انتوا شايفين من غير ما المسها ولا بقلبها، هي على طول اول لما تبتدي تستوي، لان انا عاملاها خفيفة، بتبتدي انها تقب كده وتاخد السوا بتاعها. ولازم اقلبها امتى بقى؟ لما الاقي ان العجين حتى من فوق اختفى. اللي بيخليها تبقى معاكم بالاشكال الفضائية كمان تقلها في المعلقة. فلازم ان انا اول لما الاقيها بتنزل بصعوبة من المعلقة، على طول احط المعلقة في المية علشان تنزل معايا بسهولة واظبطها. وانا باخد من العجين اتأكد ان انا مفرغة منها الهواء كويس قوي. اول لما لقيت ان العجين اختفى من على السطح وانها استوت، هبتدي بقى ايه ان انا اقلب فيها وانا شغالة على النار عالية. مهم جدا استخدم الشبك. انا مش عارفه الاداه دي بصراحه اسمها ايه، شبك او معلقه ايا كان. وزي ما انتوا شايفين كده بضغط الضغطه دي. الضغطه دي مهمه، مش هضغط قوي يعني، بس ان انا اضغط وانا بلفها بايدي. طب ليه؟ علشان الزلابيه بتبقى مفرغه هواء، يعني هتبقى مقرمشه، مش كلها مثلا مش زي الدوناتس، مش كلها لحم. فمش هعرف اقلبها بسهوله الناحيه التانية عشان تاخد لون. فالطريقه دي هي اللي بتنفع علشان تضغط على الزلابية وتنزلها تحت كده في الزيت، وتخليها تاخد لون من جميع الجهات. طبعا اول لما بخرجها بحطها على مصفى علشان تفضل مقرمشة معايا.
انا عملت جزء بالشربات وجزء بالسكر وجزء بالنوتيلا اللي هي اي شوكولاته قابله للدهن انتوا بتحبوها. بالنسبه للشربات، اللي حابب الشربات تقيل برضو زي ما انتوا حابين، انا بحب الشربات يكون وسط، يعني كوبايه ونص من السكر على كوبايه من الميه وعصره الليمون ورشه الفانيليا. طبعا الشربات بيكون ساقع، بطلعه بقى بعد ما احطها في المصفى، احطها في الشربات دقيقة كده تقليبتين حلوين، وبعد كده احطها في مصفى تانية علشان تصفي لي الشربات اللي فيها. بعد كده انا بطفي الزيت، يعني بعد ما طلعتها على ما بعمل موضوع خطوة الشربات دي بطفي الزيت، لان انا مش عايزاه يفضل سخن كده قوي علشان اقدر اسوي الباقيين. ولما اجي اسوي الكميه التانية بهدي بقى النار خالص على ما احط العجينه، علشان مش عايزاه سخن. اول لما احس ان هو سخن معايا ممكن اطفيه يهدى شويه علشان ما اقلهاش على مرتين. حبيت اوريكم ان احنا برضو بني ادمين بيطلع معانا اشكال فضائيه، طلعت معايا هي وزه وبطه، حاجه كده في منتهى الجمال، بس المهم ان طعمها حلو قوي، فما يهمكوش يعني لو طلعت شكل كده غير المعتادين عليه. عايزه اقول لكم الطريقه دي حلوه جدا، بتخليها مقرمشه اطول فتره ممكنه، بتدخل مني بصعوبه اهي في السلاكه لانها مقرمشه. طريقه حاجه بسيطه هتدخل بسهوله. طيب الناس اللي بتقلي مرتين، ممكن نعمل الخطوه دي امتى؟ لو انا حابه ان انا اكلها سخنه، فبسهل عليا الموضوع، بقليها نص قليه وبشيلها على المصفى، ولما اكون عايزه اكلها بقى في الوقت ده فبروح مكمله القليه بتاعتها. لكن هي بالنسبه لي لو هتاكلوها على طول فهي مش محتاجه، لو مشيتوا على نفس المقادير ونفس الطريقة مش محتاجة تتقلي غير مرة واحدة. وكده تكون خلصت حلقة النهاردة، بتمنى انها تكون عجبتكم وفادتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ورمضان كريم.